السلام عليكم خوتي مغاربه. كما عرفتوا، اليوم كانت عندي المحكمة في فاس مع قضية تحقيق على داكشي جرائم الاموال وداكشي ديال الانعاش. بالاسف السيد القاضي التحقيق طلب لي 20,000 درهم ديال الكفاله وسد عليه الحدود، اللي انا ما فهمتهاش، parce que انا جايب رجلي عنده فوق ما بغاوني كنجي عندهم وانا ما داير والو اصلا، وهادشي معروف. mais حنا غنديرو الطعن، انا والمحامي ديالي غنديرو الطعن في هذا القرار، وغنشوفوا الغرفة اللي غتحكم شنو غتقول لنا في هادشي. ما دايرين والو، علاش ندير؟ كون داير انا نقول صافي ديونا الحبس، mais انا ما داير والو، علاش نخلص وندير وما نمشيش نخرج لبرا ما نشوفش ولادي؟ mais حنايا كنديرو الثقة في القضاء، وان شاء الله غيكون غير خير هاد السيمانة ان شاء الله.